الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى وصحبه. أولا قبل كل شيء كنرحبوا بكم، كنشكركم على الزيارة التي قمتوا بها جماعة أساكوي باش تطلعوا على الأشغال وعلى المخطط ديال المجلس الجماعي اللي بادر وخدا الأمور ديال الجماعة منذ 19 فبراير الماضي 2015، ولا لا بأس باش نذكركم ملي إن شاء الله ملي خدينا الأمور ديال الجماعة التقينا بواحد الفريق اللي تيقولوا بالفرنساوية ديناميكية ديال المجلس. التقينا مع الإخوان فيهم الأطور وفيهم الناس جمعويين وفيهم الناس اللي عندهم تجربة في العمل الجمعوي والعمل الإداري وحتى الممارسة ديال الأشغال ديال الساكنة والمصالح ديال الساكنة، وتعاهدنا على باش نخدموا المصالح ديال الناس. ما حنا ما درناش باللي رحنا دابا درنا يد وحده مع اعضاء المجلس الجميع، يكون من اي هيئه ومن اي حزب. حنا درنا فريق واحد اللي درنا واحد المخطط وتعاهدنا عليه باش ننجوه من خلال الممارسه ديال الولايه ديالنا، اللي اعطينا الاولويه ان شاء الله الماء الصالح للشرب. اللي خدينا عندنا واحد شي لقينا شي دواور، شي 7 دواوير من ضمنها بومجار، أمسمسة وإدهمو وتمشوش وتزاريد، اللي لقينا فيه مشكل ديال تحلية الماء، أو فيه المشكل ديال سميتو. وقفنا معاه ودرنا التحاليل ديالنا ودرنا المبادرات ديالنا مع المصالح ديال الصحة والسلطات المحلية والجماعة. درنا واحد التنسيق تحليل هذاك المشكل ديال تحلية المياه، اللي حلينا واحد المشكل لأنه لقينا المارشي اون انستونس سميتو ومحبوس داك المارشي وتوقف بسبب هذه القضيه ديال المشكل ديال الماء. دابا المشكل ديال الماء حليناه، وداك المارشي دابا درنا ليه سميتو راه قريب ان شاء الله يكمل. هذا باش نفكوا المشكل ديال تجويد الماء صالح للشرب ديال دوك الدواور، لانه هما واحد شي دواور اللي ما عمرهم شافوا الماء صالح للشرب في الدواور ديالهم، كانوا كيسقيو غير يشوفوا الماء بالمطر، النطفيات والمسائل نطفيات دوك الماء ديال المطر. وعندنا واحد البلاصه اخرى سميتها مقمق، هي حتى هي جات في واحد المنطقه بزاف الجبل، ما عندهم غير حتى هما النطفيات وما فيهش الماء. دابا درنا الدراسات ديالنا ودرنا المسائل، ودابا راه المارشي راه خدام تما باش يتم التلبيه ديالهم بالماء الصالح للشرب. درنا الدوار ديال انزو حتى هو كان حتى هو عندهم، ولكن دابا درنا واحد المارشي فيه شي المهم بجوج فيهم شي 168 مليون بجوج دوك الدوار، مقمق وانزو راه كلهم في المارشي. وعندنا واحد الدوار اخر تساوي وين الشلح، راه هي دابا المارشي كمل والناس استافدوا من الماء الصالح للشرب. وعندنا واحد البلاصه اخرى في جيتاي توكاز بلاصه امالو، جا واحد المرشد بالتنسيق مع الجماعه والمبادره ديال الجماعه وديال السكان الساكنه الجمعيات المحليه، ولقينا فيه الصبيب مزيان والماء الصالح للشرب. راه ان شاء الله غادي نجهزوهم وراه نلقاو الماء بخير وعلى خير. وواحد البلاصه اخرى سميتها اندور فايت وكازنيت، حتى هما راه في اطار باش تحفر واحد البيت في اطار الشراكه مع وزاره الفلاحه والمكتب الجهوي ديال الولادات. راه
وافق لهم على حفر واحد كبير راه خدامين فيه دابا، راه شرعوا في الحفر ديالو، وان شاء الله راه غادي يتم التزويد ديالهم بالماء. يعني هذاك يتوكل كلها ما فيها مقمق وامال واندور ان شاء الله. حنا في الطريق باش نكملوا لهم ذاك الورشات ديال تجويد الماء الصالح للشرب. كاينه تاغجوت اللي هي في هذا التاغجوت ديال الاساكي، راه خدامين باش ان شاء الله راه المارشي سميتو، راه الماء لقيناه، الصبيب كاين وتحيات المياه موجوده، ان شاء الله في الطريق باش ندخلوا لهم الماء الصالح للشرب. عندنا واحد البلاصه اسمها الشمسه، وحنا في الطريق دابا راه درنا رخصه حفر المياه وعينا البقعه فين غادي تحفر ان شاء الله في الطريق باش نديروا لهم دراسه ديال تجويد ديال الماء الصالح للشرب. وعندنا تزارين ديال ما مخفى مع تزارين، راه دابا ان شاء الله راه هم ديجا عندهم واحد البير ولكن ما فيهش الماء وكح. دابا غادي ان شاء الله نحفروا لهم واحد البير ديال سميتو، خدينا رخصه ديال من عند الوكاله الحوض المائي ديال اكادير. هذه بالنسبه تقريبا ان شاء الله اذا كملنا هذا الدور اللي قلت لكم غادي تصبح الجماعه ديال الساكوي كلها مغطيه بهذه القضيه، يستافد الناس من الماء الصالح للشرب. غتبقى لنا مسائل اخرى ديال الطرق ان شاء الله. كان حنا كاعضاء هضرنا ودرنا في المخطط ديالنا باش الطرق، لانه الساكوي الله تقريبا عنده 100 كيلومتر ولا 120 كيلومتر ديال اللي في المناطق الجبليه اللي خاصنا باش التعبيد ديالها. راه درنا لها دراسات، عندك يتوكل راه عندها شي كدا 20 كيلومتر، شي 20 كيلومتر ولا 21، راه الدراسه ديالها في الطريق باش تكمل. بالنسبه لهذا الطريق ديال بومكزار ويدهمو وهذوك النواحي ديال مسديون تيقولوا، راه درنا لهم تقريبا الدراسه ديالهم باش تقريبا تكمل ان شاء الله. وكاينه تيد ناس حتى هي راه كملت الدراسه ديالها، كاين تلقى الميمون ومخفمان، هذوك راه الطريق ان شاء الله باش نجيو لهم الدراسه ديالهم. هاد الدراسات الا كملوا ان شاء الله راه حنا في الطريق باش ندخلوهم في الميزانيه تقريبا في المختص. دخلناهم ديجا في المختص باش نديروا طلب التمويل ديال هاد المشاريع ديال فك العزله عن القرى، عن فك العزله عن هاد الدواور هادو من ناحيه طرقيه. اما بالنسبه للقضيه ديال المركز ديال الساكوي، حنا ان شاء الله راه هي تقريبا حنا في اطار باش تقريبا راه شرعنا دابا باش تقريبا نحسنوا الوضعيه ديال السوق. راه بدينا فيه بعدا، درنا المجزره لقيناها كانت موسخه وفيها سميتو رصوبناها وقديناها. السوق حتى هو نظمناه وقديناه حتى هو وكذا، نظمناه بالوسائل ديال الجماعه وكذا، ودرنا التوسيع ديال البارك ديال لان لقينا واحد البارك صغير عند الجماعه، درنا التوسيع ديالو، ودابا الماتيريال راه كله محسن وكلشي كاين في سميتو ديالو. ايوا بالنسبه للقضيه ديال الكهرباء، راه الكهرباء تقريبا درنا تقريبا الجماعه كلها مغطيه بمسائل ديال الاستفاده من تجويد سميتو الطاقه الكهربائيه. باقينا شي مسائل ديال التوسيع، راه حنا مع بالتنسيق مع الوينو مع المكتب الوطني للماء الصالح للكهرباء والماء الصالح للشرب. احنا في الطريق ان شاء الله باش دوك البلايص دوك المناطق اللي مازال ما استافدوش اللي بعاد دوك الجور الجداد والمسائل اللي سميتو، راه حنا بالتنسيق مع الوينو راه حنا كان خدامين فيه. التهيئه ديال الساكوي حتى هي راه خدمنا فيها، راه حنا بالتنسيق مع السلطات مع راه عطيناها البيولوجي خدام فيها باش نعاودوا الهيكله ديال السوق ونحطوه نديروا العصرنه والتهيئه ديالو الحضاريه ديال الاساكوي.
فيها نزينو شويه ونديرو فيه شي جراديه ونديرو فيه الطرق مزيانين، نوسعو الطرق ونديرو شي ماشي ديال اللي هي حضاريه، وهي الفائده ديال الزوار ولا الفائده ديال السياح ديال سميتو. من ناحيه ديال المجزره، راه المجزره تبارك الله لقيناها دابا راه سميتو. من الناحيه الاجتماعيه الرياضيه راه ان شاء الله راه في الطريق باش كدينا واحد، درنا تظاهرات نظمناها تنسيق مع الجمعيات المحليه الرياضيه، درنا شي تظاهرات ديال الرياضه، وحنا وصولنا لهم واحد التيران اللي كانوا كيلعبوا فيه الدراري قديناه سميتو مؤقتا في انتظار باش ان شاء الله نوجدوا واحد البقعه نصوب فيها تقريبا التيرانات ديال الكره. كما كتعرفوا الجزيره الساكوي جماعه الساكوي جايه في واحد المنطقه ديال جوج الويدان ديال المجاري المياه، ويدان ديال زاك موزن اللي جاي من سيروا، وواحد جاي من ايت حميد من هنا واحد ديال الغرب، جاو تلاقاو في هذه المنطقه. وهذه المنطقه ديال الساكوي من تاليوين حتى المخفمان حتى تيبناس حتى سميتو ولات حوض لا بالي الواديس، بحال الواديس ديال سميتو ديال الفلاحه، وهي معروفه بالمنتوجات الفلاحيه مهمه، وهي واهمها تقريبا زراعه منتوج الاركان، منتوج اللوز، منتوج الخضار وخصوصا البيو، لانه المناطق الجبليه كلها فيها العيون وفيها كذا، فيها منتوجات الخضار والفواكه ديال البيو ديال الطبيعيه. وكاين واحد المنتوج اخر كبير، كاين واحد التعاونيه بالعبنسه ديال الحليب سميتها تكديت، راه هي مزدهره سميتو. وكاين كاين واحد المنتوج مهم بزاف هو منتوج الثوم، اللي فيها واحد هي تكوي جات السونتر ديال الانتاج وديال التسويق ديال هذيك سميتو، وفيها منطقه ديال الساكوي، وفيها منطقه ديال تيجاوين ديال الجامعه ديال تيجاوين، فيها منطقه ديال الازرار، وفيها منطقه ديال انه قياده سميتو. كلهم هادو تينتجوا هذا المنتوج ديال الثوم. ملي شفنا هذا المنتوج لاحظنا باللي شحال هادي وهو كيضيع من ناحيه الثمن، من ناحيه ديال التثمين ديالو ديال لا فالوريزاسيون، من ناحيه ديال هذاك الاستغلال ديالو ما تستغلش مزيان، ما تطورش مزيان، والجوده داكشي كيتباع تقريبا خير هكا كيدوعوا فيه الناس، ما تيديروا داكشي القديم القياسي الامبراج القديم هذا تقليدي. حنا فكرات الجماعه خدات المبادره باش نثمنوا هذاك المنتوج، باش نشجعوا المنتجين ونشجعوا دوك الناس التجار المحليين وديال المنطقه. فكرنا ان شاء الله باش فكرنا في التكوين ديال شي جمعيات والتعاونيات ونشجعوهم باش يكونوا، باش ننظموهم ان شاء الله مستقبلا، وغادي مستقبلا باش ينظموا هاد السلسله هذه. هي سلسله بالتنسيق مع الانجوا ومع الناس الفلاحه اللي مسمين الوراجات، وفي المكتب الجهوي ديال الوراجات والمكتب الجهوي ديال شو اسمها اللي غادي نتعاونوا، والغرفه الفلاحيه والمهم والسلطات المحليه والاقليميه. والسيد العام ذاك النهار هو اللي كيشجع في المبادره باش ان شاء الله وعدنا باش يشجعنا باش نطوروا هذا المنتوج كباقي السلسلات، لانه السلسله ديال الثوم في المغرب مازال ما تحتاجش لها الحق ديالها في السلاسل في الانتاجيه ديال المنتوجات الفلاحيه المحليه. حنا في اطار دابا باش هذا المنتوج خديناه ك اداه باش نطوروا هذاك ان شاء الله، في اطار باش نديروا واحد المهرجان في شهر 5 ان شاء الله ولا شهر 6 غادي ان شاء الله ندوزوا ننظموا واحد المهرجان يشاركوا فيه كاع الناس المشجعين والمنتجين
ودوك الناس اللي تيشجعوا الفن خدامين اللي خدامين في هذا المنتوج هذا، ومعهم الجماعات بربعه، الجماعه ديال ساكوين وتيزكزاوين وازرار وهذا والجاكنوجه. بالنسبه ان شاء الله اللي تقريبا حنا كاع الناس المنطقه اللي بغاو اللي منتجين واللي كذا اللي بغاو ينظموا هاد المنتوج هذا، حنا راه لنا اشاره الجماعه راه ان شاء الله باش هي على استعداد باش تتعاون معهم باش ننظموا ان شاء الله في هذا المشروع وننجحوا فيه ان شاء الله. هادشي اللي هو التنظيم ديالنا. وكاين مبادرات اجتماعيه اللي تقوم بها الجماعه، لقاءات جمعويه، لقاءات تنمويه، والمبادرات بعض المشاريع الصغرى اللي مهمين، بحال مثلا واحد القطره فيه توقف نهار جينا لقينا الناس محبوس عليهم سميتو، والجماعه في ذاك الفيضانات لانه دارت الفيضانات، وتقريبا ما كاين اللي سميتو مشات الجماعه دارت المبادره ديالها، كانت العزله ما بين جوج الضواو بيناتهم دارت المطرة. وكاين الاخرين، كاين الدواوين الاخرين اللي كل منطقه درنا فيها واحد شويه على حسب الاولويات، على حسب الاهميه ديال المشروع وعلى حسب الاولويه ديال كل مشروع. وهذا الشيء اللي ملخص ديال المنجزات، وان شاء الله في الطريق باش نستمروا في العمل ديالنا والله يكمل علينا.